الف الف مبروك. والله انا شقد متضايق وشقد متضايق صدري على العراق، بس فرحت فازوا الامارات. شفت المباراه، ما شاء الله، لعبه ولعب مستحيل. الف الف مبروك للشعب الاماراتي بالفوز، وان شاء الله يا رب للكاس، ان شاء الله تعوضون انتم تعوضون عنا ان شاء الله. والامارات والعراق واحد ان شاء الله. انا اشوف الشعب العراقي وايد يحب الامارات. انا بعشق الامارات، انا واحد من الناس احب الامارات، لان ليش؟ الشعب يحب العراق، هاي نقطة راس السطر، وشعب كريم ضيف العراقيين بما فيه الكفايه. يعني يوم جيناكم لعبنا معاكم، حتى من تعادلنا او من خسرت انتم طلعتوا، انتم ما ضايقتوا، فرحتوا ويانا. الف الف مبروك للشعب الاماراتي. والله العظيم فرحت، شقد متضايق بس فرحت على فوز الامارات. تستاهلون، ويا رب يا رب للكاس ان شاء الله. ان شاء الله ما باقي لكم الا خطوه بسيطه ان شاء الله للكاس. الف مبروك. والله انا شقد متضايق وشقد متضايق صدري على العراق، بس فرحت فازوا الامارات. شفت المباراه، ما شاء الله، لعبه ولعب مستحيل. الف الف مبروك للشعب الاماراتي بالفوز، وان شاء الله يا رب للكاس، ان شاء الله تعوضون انتم تعوضون عنا ان شاء الله. والامارات والعراق واحد ان شاء الله. انا اشوف الشعب العراقي وايد يحب الامارات. انا بعشق الامارات، انا واحد من الناس احب الامارات، لان ليش؟ الشعب يحب العراق، هاي نقطة راس السطر، وشعب كريم ضيف العراقيين بما فيه الكفايه. يعني يوم جيناكم لعبنا معاكم، حتى من تعادلنا او من خسرت انتم طلعتوا، انتم ما ضايقتوا، فرحتوا ويانا. الف الف مبروك للشعب الاماراتي. والله العظيم فرحت، شقد متضايق بس فرحت على فوز الامارات. تستاهلون، ويا رب يا رب للكاس ان شاء الله. ان شاء الله ما باقي لكم الا خطوه بسيطه ان شاء الله للكاس.